بقول لك يا مالك، احنا لازم نرسي على بر في موضوع الاتفاق بتاع ادم ده. انا مش هينفع اسيب الدنيا تضرب تقلب في دبي دلوقتي يا يوسف. انا ما بقولش دلوقتي، انا بقول يعني تظبط حالك وبعد كده تبقى ترجع. وافرض ما تظبطتش؟ يبقى تسيب الشغل عادي يعني؟ بكل بساطه بتقول بسيب الشغل؟ انا لازم اتصرف طبعا. الموضوع ده بقى بتصرفوا له ازاي؟ هترفع عليهم قضيه عشان يرجعوك الشغل غصب عنهم؟ اكيد لا طبعا، بس انا لازم ابحث نفسي تدوير على شغل تاني على الاقل قبل ميعاد الاقامه بتاعي ما ينتهي. يا ابني واضح ان عادتك في الامارات نسيتك الدنيا بتمشي ازاي. اول حاجه احنا لو ما خلصناش من اللي اسمه راغب ده كلنا هنلبس. تاني حاجه بقى، ادم طلع واصل بصراحه وتقيل. الاجازه اللي جابها لك دي جابها لك وانت قاعد هنا حاطط رجل على رجله وزي الباشا. تعرف حاجه زي كده لما تحصل في الامارات ده معناه ايه؟ عارف. بس يبقى انت بقى لازم تهدى كده ونفكر بهدوء ونبص لقدام. اول حاجه لازم نعملها ان احنا نخلص من اسمه راغب ده، اللي كان على البال ولا على الخاطر. كده بقى نكون وقفنا جنب صاحبنا وعملنا معاه الصح، وهو اكيد هيقدر وقفتنا جنبه. كلها كام شهر بقى وان شاء الله موضوع الاتفاق بتاع الشركه ده يخلص ونطلع من كل البلاوي اللي احنا فيها دي. طب وانت ايه اللي ضمنك ان الحكايه دي هتاخد كام شهر بس؟ بصراحه يعني ادم هو اللي قال كده. وهو ايش ضمنه؟ يعني هو مغسل وضامن جنه؟ يا حبيبي احنا في مصر مش في سويسرا، ده احنا ما بنعرفش نظبط عزومه غدا هنا. هنظبط خطه زي دي وعلى الشعره؟ ده انت نفسك حاطط ايدك على قلبك في موضوع البنك بتاعك. بصراحه انا لازم اتكلم معاه في موضوع البنك، بس انا مش هحط الموضوع ده قصاد وقفتي جنبه خالص. مش هتلاقي رد عنده غير موضوع الشركه والارباح بتاعتها اللي احنا اصلا مش عارفين هتتعمل امتى اساسا. بقولك يا مالك، هو انت شاكك في موضوع الشركه ده من الاساس؟ انا مش شاكك فيه هو يا يوسف، انا مش عارف اساسا الموضوع اللي هو عايزنا فيه ده هيودينا لحد فين.